هل بيوم من الايام ردت تصير هكر وهاي السوالف؟ كل خير. المهم يا اخوان، عندنا اليوم شو اسمه، شنو الفيديو اليوم؟ برنامج هونستا اللي هو تقريبا تهكير الانستا. هو صار له يمكن فوق ال5 سنين، بس هواي ناس عادة ما يعرفون عليه، ما يدرون اصلا ان انستا انه يمكن يتهكر. اليوم حنشوفكم الهونستا، نشوفكم المميزات اللي بيه حتى تقدرون يعني. المهم يلا يا اخوان، خاف تشوفون واحد عنده هذا هونستا، هذا مو يلا يا اخوان، المهم. فكرة حلوة ترى. اه. اي. عبود يقول خوش فكرة. يلا كمل. فهذا الفيديو تفتحه طبيعي، تلقاه شنو هو بالله حتى تصير اصلي. هو احس يعني هواي ناس اصلا اعرفهم عندهم الانستا الهونستا المهكر يعني. يا اخوان، الحكي مو عليكم. فهذا اول شيء، عندك ال ghost mode. وين هاي؟ دزته؟ ما ادري. المهم عندك ال ghost mode، تدوس عليها تقدر تشوف ستوريات العالم بدون لا يحجون، بدون لا يدرون بيك يعني. ثاني شغله، عندك الشغلة شوية لها بالخصوصيه، يعني هاي شوية تضر البنات من تدز صوره. يعني اخوان، كان التصوير موقف. المهم دزيت صوره بهاي الصيغه، يعني صوره عرض الصوره. يعني هاي اذا طقيت screen جوا راح يطلع يمي انه هو ماخذ screen، يعني راح يطلع يم الدازها انه انا ماخذ screen، وهاي راح يعرف. بس بهذا البرنامج تقدر يعني تدوس لي هاي، ايش دست اني؟ دوس هاي، طلع لك يقول لك download قبل، ونزلت هالصورة عادي طبيعي، واصلا ما يدري اصلا شفت هالصورة. هاي السالفة دير بالكم منها يا اخوان. هاي يعني اكثر شيء يعني خلتني اصور هذا الفيديو، والباقي كلها سوالف دوكية، سوالف يعني تعبانة. يخليني اكثر انه انبه على هذا الموضوع، انه هذا البرنامج يتطور. يعني كان قبل okay تشوف المحادثات، تشوف الهاي، بس بتقدر تاخذ صور. وراها النوب صار تاخذ صور، وراها النوب تقدر تفوت على البثوث بدون لا يشوفوك، وراها النوب شنو بعد؟ والله نسيت الخصائص البقى يا اخوان. الحمد لله. هي شنو؟ واحدة منها اللي هي direct شلون؟ المهم انه كل ما تدز صورة يعني تنحفظ قبل مباشرة بدون لا يشوفها ولا ابد. وثاني واحدة اللي هي شو اسمه، الرسائل المحذوفة، يقدر يطلع الرسائل المحذوفة ويشوفهن حتى اذا مسحت اي شيء. وبس يا اخوان، يعني تطبيق كلش كلش غبي وماخذ شو اسمه صيت. بس اللي ما يعرف، اذا انت ما من صديقتك وهاي دزيتيها صورة، فشي طبيعي تنزله وش اسمه، تنزله بدون لا انت تدرين. حذر يا اخوان. وهذا كان الفيديو. وهذا عبودي، تعال عبودي، هذا عبودي. Hello. عبودي كان عاجبه الفيديو، هسه بعد عاجبك لو كرهته؟ ايه، خوش فيديو. اي يلا يا اخوان، يلا تسلسل. نعم، يلا bye. اخوان، بالفترة الجاية راح انزل فيديوهات عادي، حتى اذا لعب النفس مثلي هذا، يعني فيديوهات المهم ما اقطع. ف كم مرض دولو خراب شو. يلا سوي bye bye. Bye bye. يلا خريدي. اي. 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 يلا. لا. شو؟ Bye bye، بدون bye bye. طفي عاد. واحدة واحدة، استرديت كبيرة حتى ونقطع على الشاشة. بس. لا لا لا، بهاي بهاي ماكس.